الموقف هو واضح. لما أنت بتروح من إسرائيل 2000 أو أكثر كيلومتر من منطلق إنك توصل لهدف، هذا مش عادي. فيش أسهل منها إني أنا من صنعاء ابعث صاروخ عشوائي على إسرائيل، والحمد لله إسرائيل موجودة في ظروف مهيئة، مش زي هاي العالم اللي لا بهمها شعبها وماخذيته درع إلها. وانت بدك توصل لوضع إنك مش قتلت وزراء، انت قتلت كل حكومة الحوثيين كلها. طيب. فأصبح يعني شو أكثر من هيك نجاح ممكن يكون؟ وعم بيقولوا صدف صدف، يعني صدف اجى 2000 كيلومتر للحوثيين وقتلهم كل الحكومة، صدف. يعني لإيش هاي المزايدة وهاي المواقف السلبية؟ تعلموا إنه نحن موجودين في وضع نقدر نوصل لكل يعني إرهابي موجود في كل محل، حتى في بيته. احنا بنعرف شو بياكل في بيته، شو بينصت في التلفون في بيته. ما تقللوا طيب. من مواقف إسرائيل. طيب ما تتوتر أستاذ أيوب، رح أرجع لك دكتور مجاهد.